فاش سمعت شنو وقع لهاد السيدة عاد عرفت علاش المغاربة جات عندهم فوبيا من السبيطارات ديال الدوله. سمعوا. ترددت بزاف باش ندير لكم هذا الفيديو، كنت غادي نموت، رانا هربت العزرين. عائلتي ما غيبغيونيش ندير هذا الفيديو، ولكن بقى داير ازمة نفسية ما بغاش يتنسى. انا ما كنمشيش للسبيطار، الحمد لله، ما طراني حتى شي حاجه، بخير. كنت ولدت بنتي الاولى، مشيت تبعت عند اختصاصي. حملت المرة الثانيه، وصلت عندي 3 شهور، تبعت مع واحد الطبيب. المهم وصلت عندي 3 شهور، كانت عندي الامور غاده مزيانه، كلشي بخير. جا واحد ال week-end شدني وجع اللي قاصح بزاف، بغيت نمشي la clinique. قال لي راجلي: شوف، ما كاينلاش، غادي نمشيو نخسروا الفلوس. وانايا بحكم الخدمة ديالو، هو عنده la mutuelle، وحنايا في واحد المدينة مهمة في المغرب، راه حنا ندير لينا واحد l'hôpital اللي كبير وفيه اطباء اللي في المستوى، وهادي غيعتنيو بك، غنمشيو عندهم نشوفوا اشنو كاين. كان عندي داك التخوف بانني نمشي للسبيطار ديال المخزن. كيقول لي: لا، هذا ماشي بحال السبيطارات الاخرين، وهادي وهادي وهادي. قلت له: واخا، ماشي مشكل، ما خسرت حتى شي حاجه. مشيت بعدا، دخلنا كنلقاو الناس كيتسناو بالسوايع. حنا ما عرفناش فين نمشيو. انا اول مرة كندخل داك السبيطار، vraiment كبير، ما عرفتش فين نمشي. بغيت نسول وحده، هذيك الوحدة انا بعدا ما نسمحش ليها الى غدا يوم القيامة على داكشي اللي دارت معايا. بغيت نسولها، طلعت فيا وهبطات ومشات كتهضر مع وحده اخرى. دخلات لواحد البيت، كنطلع كنلقاها شاده حتى هي والاطباء. المهم واش فرمليه ولا stagiaire، والله ما عرفت. كنتقطع بالوجع. المهم ديك la salle عامره، وبغيت نعرف غير اش من salle غادي نمشي، فين غادي نمشي. صافي بديت كنغوت على راجلي، كنقول له: شوف، صافي، يلاه نمشيو في حالاتنا، حتى شي حد ما حاش علينا هنا. وجات بدات كتغوت: مالكي ما مالكي؟ قلت لها كنهضر معاك اصلا، حيت هضرت معاها ودورت علي وجهها وخلاتني كانني transparent، انايا واقفة قدامها. شوف شنو غدير، حيت غوت راني كنموت، عرفتي كنموت بالوجع. يزيد ليا: دخلي دخلي نقلبك. انا ما بغيتكش تقلبيني، انا بغيت نعرف غير فين نمشي. قالت لي: صافي صافي، دخلي دخلي. قلت لها ما بقاش بغيت، انا بغيت نمشي بحال. قالت لي: لا والله تدخلي. يا ريتني ما دخلتش، يا ريتني ما دخلت. دخلت، يزول ليا: شوفي دابا انت غوتي قدام الناس وكلشي غادي يتنفخ وهادي، وراه من حقك. قلت لها: انا بغيت نعرف غير فين نمشي، انا ماشي قصدي باش نغوت عليك، ولكن راه vraiment فيا الحريق. قالت لي: وصافي صافي، دابا اجي نقلبك. انا كنمشي عند الطبيب، كنتبع مع طبيب اختصاصي، عمرها ما قلبني داك التقلب اللي دارت ليا هي. قلبتني بواحد الطريقة ديال قلبتني، جاني نزيف من ديك الطريقة اللي دارت ليا، جاني نزيف. تخلعات، بدات كتعيط على الدكتور، ما كاين لا دكتور ولا حتى شي حاجة في ديك البلاصه. جاو les stagiaires، جاو تخربيق، قوم ديال البشر. وتصور انك حار رجليك وقوم ديال البشر واقف كيشوف فيك. انا مرقت، انا وليت بغيت نمشي غير في حالاتي، ما خلاونيش نمشي. قلت لها صافي، قلت لها شوفي، الله يعطيك الصحه، انا بغيت نمشي la clinique، صافي، انا بغيت نمشي la عرفتي. كنقول بغيت نمشي la clinique بحال كتعيريها. قالت لي: لا لا لا، جلسي جلسي، دابا انت كاين نزيف، ما خاصكش تحركي. جا تصور الدكتور ما قال لي، ما هضروش معايا. راجلي خلاو على برا كيشوفهم كيتجاراو، ما فهم والو، وكيقول لي شنو كاين. حتى شي حد ما تسوق لي، ما عرفني واش باقي حيه، واش مت، واش قال تم. حتى شي حد ما تسوق لي، وحتى شي حد ما قال لي اشنو كاين. بدا تصور بان واحد الطبيب خدام فيك، ماشي في ال bloc، في البلاصة ديال التقلاب، ما كاينه تلفازه، ما كاينه حتى شي حاجه، ما كاين اكسجين، ما كاين والو، كاين paillasse. وبداو كيحيدوا لي في ال bébé هاد ال pince، وانايا بلا بنج وانا كنحس بكل شيء. ال bébé عنده 3 شهور، يعني راه تبارك الله راه كبيره. يحيدوا لي وكيسولها اشنو عندها، واش متاكدة انها خسر لها bébé. عرفتي، تصورت واحد الانسان كيدير لك عملية ولا حتى شي حاجه. انا عندي مشكل في la tension، نشوف واحد مجروح كيطيح لي la tension، لدرجة كطيح لي la tension حتى كنغيب. المهم vraiment كنتوعت بزاف، كنقول لها راه ضريتوني، راه ضريتوني، يعني واتقوا في غير وجه الله. دابا تخيلي معايا كل دمايات، ومشى الطبيب ومشى مشات ديك الفرمليه وهذا، وبقى معايا غير واحد stagiaire sénégalais. قالوا لي: جيبها عندنا البيت الاخر، واحد البيت الاخر فين كاينه التلفازه، باش يشوفوا بالضبط اشنو عندي. الطبيب اللي كيحيد لي في ال bébé راه ما عرفش شنو عندي. هاي قالوا لي جا نازف وراه حامله، وبدا كيحيد. اقسم بالله العظيم ما نزلت وحتى شي كلمه، وتحاسب على غدا يوم القيامه. غدا كنتمشى، يلاه تمشيت شي ثلاث خطوات وانا نسخف، طاح ديال la tension. عاد هزني وردني ال paillasse. عرفتي داك ال paillasse كي داير؟ متختخ بالدم. تصور كنجلس على الدم. حتى ديك اللعيبة ديال مفرشين ما بدلوهاش ليا، والله ما بدلوها. عرفتي شحال ديال الدم؟ انا كنتكى عليه وشوف شنو غادي يديروا. زادوا كملوا كيجبدوا كيجبدوا كيجبدوا، حط لحظة حسيت ب la tension غادا كطيح، صافي غادا نفقد الوعي. حد ديك الدم راه غادا نفقد الوعي، راه la tension. قلبوا ليا دقات القلب، كيلقاو صافي دقات القلب غادي كيهبطوا، فقدت الوعي. بدا كلشي كيتجارى. قال يا راجلي انا ما فهمت والو، كيقول ما نقولوا لي غير اشنو كاين. كيشوفوا بنادم غادي كيجري، واش ما هبطونيش لل bloc؟ راه هادشي كامل. مين فقت لقيت راسي. عاد نديو ديال الاكسجين، عاد ندقو كاع ديال البرا ديال السيروم، عاد ناضو كيجريو. شكون اللي كيتسخر؟ هو دابا المشكل شكون اللي كيتسخر؟ شكون اللي يدير لي الاكسجين؟ les femmes ménage، اقسم بالله. حيدوا لي داكشي. هذاك السينيغالي كتب لي ورقه، قال لي من هنا 15 يوم غترجعي عندنا. عاد قال له الراجل بان راه وقع لها اجهاض وهادي وهادي. خارجه، تصوروا، يلاه داروا لي هذه كتسمى عملية ولا شنو كيديروا ليا، خارجه مقلوبه، ما خلاونيش نرتاح، يلا كنت فاقده الوعي. خارجه، اقسم بالله العلي العظيم، حوايجي لابسه كسوه وكان الصيف ولابسه كسوه من الاولى كلها عامرة دم، خارجه في الزنقة كلي دم، حشمانه. جيت للدار، خرجوا لي الدواء وهذا خديت الدواء، جيت للدار ما باش تحبس، 15 يوم باش تحبس. نعتوا لي الناس واحد الدكتور، شوف اش غيوقع لي مع دكتور اخر. المشكلة كاينه في العقل، à part الحكومه، المشكلة كاينه في العقل. ما كاينش ضمير، ما كاينش ضمير عند بزاف ديال الاطباء. وانا يوقع لي بزاف المشاكل مع الاطباء. مشيت عند واحد الدكتور، قلت له اشنو كاين، عطيته الوراق بان يعني الوراق ديال هذا l'hôpital، وقال لي بان هذا l'hôpital راه معروف وهادي وهادي وهذا راه ما يمكنش يكونوا فيه الاغلاط. شوف انا هادشي اللي كاين وشوف اش غيدير معايا. قال لي هانتي، قال لي دابا دار لي التلفازه، قال لي راه باقي شي حاجة ما حيدوش لك كلشي. شوف انا ما كنقدرش على انني ما يمكنش ندير شي opération بلا بنج، انا مشيت نموت. لا كوني هانيه وهادي وهادي وهادي، حنا غادي نديروا لك داك الشفط، فهمتي؟ ما غاديش نديروا لك، ما غاديش نكرطوا لك الوالده، غادي نديروا لك غير الشفط حيت بقات عندك غير شي حاجة قليله. قلت له واخا صافي، فين غادي لينا؟ في واحد ال clinique الفلان فلاني وهادي وهادي. واخا مرحبا. قال لي الثمن. ملي مشينا قال لي غدا خاصك تكوني عندي. مشيت تاخذ الفلوس، جوج الفلوس، قال عطيوني الفلوس، عطينا الفلوس، خدا الفلوس هما الاولين. قال لنا العملية ما مستاهلاش انك تمشي la clinique، غندير غير هنايا خفيف خفيف ظريف، داكشي خفيف ظريف. المهم قلت له واقيلا غادي يدخلني عادي غير البلاصة كيقلب فيها، مهما قال داكشي خفيف، يعني راه داكشي خفيف، غادي يدير ليه غير شي machine ولا شي حاجة. غير فايت فيا شي ما عارفاش. دخلني ندير بلاصة العمليات في كوزينه، انا محطوطة في داك الوضع، راجلي على برا ما عارفش حتى ما عرفتي ما غادي ندير. قال لي تكات، انا متكيه وال potager حدايا، كيدير العمليات الاجهاض بالسر بحال انني جايبه كرش من الزنقه. دار لي، جات مولات البنج دقات لي البنج، ما عرفتش شنو وقع. فقت، قال لي نوض على سلامتك. حتى هو خرج من عنده، طاح راجلي في الزنقه، طاح لي la tension مع داك العمليه. خرج بقى متبع معايا، كل مرة كنرجع كل مرة كيحيد شويه. ما فهمتش انا واش كنت حامله، كنقول لهم انا واش حامله بديناصور؟ عرفتي شحال من مرة درت لي ديك العملية الشفط؟ عرفتي شحال من مره؟ ما عرفتش واش كنت حامله بنادم ولا كنت حامله بديناصور. من تما حلفت انني شدرني ابسط حاجة ما نمشيش للسبيطار ديال المخزن. التحاليل كنخلي على انني نمشي التحاليل باش نديرهم gratuit ولا نخلص شي حاجة اللي بسيطه، وكنمشي كنحط فلوس. علاش؟ على قبل المعامله. ما يمكنش انني مشيت للمختبر ديال الدولة وغتشد ديك البره وغدير لي ها هادشي قال لي في الحمي، راه ما يمكنش. الله يصلح بلادنا وهادشي ما بغيناش. انا هادشي كان بقى ضرني في خاطري، وبغيت نقول غير للسيدة اللي دارت لي داك المشكل، كانت هي حامله، انا هي واحدة فرحي وكندعي لها، كنقول لها بدا يكمل عليك بالخير بداك الالم اللي كتحس به.